هاي فعليا زي البحر الميت في سيوة اللي كان يسكنها الأمازيغ. هاي الجزيرة منظر تحفة. سلام أصدقائي، اليوم أنا موجود في مدينة سيوة. هاي المدينة الموجودة تقريبا على الحدود بين ليبيا ومصر. مدينة فيها طبيعة مميزة، فيها بحيرات ملحية، فيها واحات، فيها أبار جوفية، بالإضافة للحضارة الأمازيغية اللي ما كنت بعرف إنها موجودة أصلا في مصر. مدينة بالنسبة لي جديدة، سوقنا 13 ساعة من القاهرة عشان نوصل هون، واليوم راح أخذكم معي عشان أستكشف وتستكشفوا معي هذا المكان اللي مش كتير ناس أتوقع بتعرف عنه برا مصر. بدايتنا هون في المدينة القديمة في سيوة اللي كان يسكنها الأمازيغ وما زال. طبعا من القرن ال 12 قام تأسيس المدينة 40 أسرة أمازيغية استقروا هنا، وطبعا اختاروا التبة دي لبنى المدينة بتاعتهم، طبعا لحمايتهم من إغارات البدو كانوا بيعملوا إغارات كسرقة محاصيل أو إلى أن أصبحوا ال40 أسرة دول 11 قبيلة اللي هي مكونات سيوة. طبعا التراث الأمازيغي بالنسبة لمنطقة سيوة في المباني التراث الإسلامي اللي هو بيستخدم الطين أو مادة اسمها الكرشيف. الكرشيف دي مادة طمية موجودة في شواطئ البحيرات، شكلها أصفر كده. يعني الأمازيغ والمصريين أولاد عمومة من أبناء حام، زي ما العرب واليهود أولاد عمومة برضو من سام. بس هنا في إحنا سكننا نهر النيل وهم سكنوا مملكة الصحراء اللي هي من غرب نهر النيل. اسمك ايه؟ محمد. وانت؟ سمير. وانت؟ أحمد. أحمد وسمير ومحمد. إيش اللغة اللي كنتوا تتكلموها دلوقتي؟ اللغة الأمازيغية. الأمازيغية. وإزاي بتقول كيف حالك بالأمازيغية؟ هات الحلنيك. هات الحلنيك. هات الحلنيك. جميل. بينكم بين أهلكم تحكوا أمازيغية ولا عربية؟ لا، أمازيغية. أمازيغية. أيوة. المشي في الزقق هون وشكل المباني بذكرني لما كنت في تونس في القرى الأمازيغية تحديدا في مدينة شنني. تقريبا نفس شكل البناء الموجود هون موجود نفسه هناك. طالعين هايكينج على راس الجبل اللي بيكشف لنا المدينة كلياتها من فوق. تقريبا وصلنا القمة، وصلنا إلى قمة الجبل. من هون بتشوف المدينة القديمة كلياتها، بتشوف واحات النخيل، بتشوف المزارع، بتشوف البحيرات. المكان رهيب جدا. المدينة كلياتها مبسوطة أمامك، منبسطة أمامك. طلعنا بالسيارة ووصلنا لمدينة اسمها أغورمي. هاي مدينة أيضا سكنها الأمازيغ زي ما احنا شايفين، عمارتها مشابهة للمدينة اللي كنا فيها. فيها معبد قديم اسمه معبد التنبؤات. هذا المعبد صار فيه تتويج للإسكندر الأكبر. لما اجى يزور مصر الغربية في هذا المعبد اجوا الناس وتوجوه كملك لمصر كلياتها. هذا على يميني هون البير اللي كانوا ياخدوا منه مي، وعلى شمالي بنشوف هون فتحة صغيرة. هاي فتحة بتدخل على غرفة الاستحمام الشاور، فالناس باخدوا مي من البير وبصبوها هون، بتدخل للشخص اللي بيتحمم فبيقدر يتحمم بالمي. شوفوا واحات سيوة والنخيل، طبيعة هاي مش رح تشوفها بكتير أماكن في مصر، فلازم تيجي على سيوة عشان تشوف المنظر هذا. وصلنا لمكان يعرف بجزيرة فطناس. هاي الجزيرة كتير بيجوها الناس، أحلى مكان تشوف منها الغروب. فهلأ وصلنا كالعادة كلياتها مليان نخل. في هون مكان تقعد على البحيرة وبتشوف منها الغروب. الغروب من هون من هاي الجزيرة منظر تحفة، مع المي، مع الانعكاس، مع كل اشي. شوفوا يا سلام. الغروب جميل جدا، وسيوة مشهورة بالغروب ولذلك سموها واحة الغروب، يعني من ضمن أسماء سيوة واحة الغروب. Very nice. صباح الخير من سيوة، من نزل البيئي الجميل اللي نازلين فيه اللي اسمه تاليست. خلينا أطلع من المسبح وبنكمل الرحلة. استنوا. الحلو بالمكان اللي احنا نازلين فيه هذا النزل البيئي انه الجماعة اللي عملوه كانوا تاركين حياتهم اصلا اللي هي في اسكندرية، واجوا من شغف انه يعيشوا في وسط الطبيعة هاي الموجودة هون. فبالتالي المكان بتلاحظ فيه اهتمام كبير بالتفاصيل. فعلا بتحس حالك نازل في مكان ملائم للبيئة اللي انت موجود فيها. فمعنا إيهاب هو من العائلة اللي مالكة المكان. جينا بندور على فرصة للأرض للاستثمار، وقعنا في غرام المكان في سيوة. لقينا حتة أرض بكر
جميلة جدا. كانت مشجعة جدا إن احنا نغير حياتنا، نتحول بقى من عيلة جاية من المدينة للعيشة في الطبيعة والزراعة والصحراء والجبل. وفي هواية عائلية كمان، الخشب والنجارة. لو شفتوا في المكان هتلاقوا كل شغل الخشب ده احنا بنعمله هنا في ورشتنا. كل الشغل اللي انتوا شايفينه في المكان ده شغل العيلة. جميل. شكرا. بداية يومنا طبعا بالفطور هون عندنا في النزل. أحلى شيء إنه هذا الفطور أغلبه من إنتاج المكان نفسه، فهذا إشي لطيف جدا. تعرف حالك عمالك تاكل إشي صديق للبيئة بلس إشي صحي على الأغلب. كله اورجانيك، حتى الطعميه القرمشه اورجانيك. الله very nice. جينا هلا على المنطقة اللي اسمها ملاحات سيوة. زي ما بنشوف هون عندنا البرك اللي بتتكون من المي المالحة، وتحتينا في اللي هي الصخور الملحية، طبقات تكونت من الملح من ملايين السنين. طبعا المكون الجيولوجي القديم للملح الصخري بيبقى فيه طبقة كرشيف زي ما احنا شايفين كده، طبقة كرشيف فوق على الوش اللي هي البني دي، تحت منها على طول في طبقة ملح صخري، دي مكون جيولوجي من حوالي 50 مليون سنة. المية دي نفسها بتتحول إلى ملح، فدي تعتبر زي برضو ايه مزرعة، كل سنتين كده ولا حاجة بتاخد الإنتاج والمحصول بتاعه. طعمها مش كثير ملح. بعد تقريبا ساعة من التدوير لقينا واحدة من الأبيار الطبيعية اللي فيها المي الملحية. هاي هي. بالعادة بكون في أكتر من واحدة وممكن تلاقيهم، بس احنا معناش كثير وقت ندور أكتر، فهاي تفي بالغرض. بدي أجرب أنزل فيها. المي هون قد ما هي عميقة احنا مش شايفين القاع أصلا، شايفين بس لوح أبيض من الملح ونازل لتحت. بطلع لحالك. ايه ده؟ طالع لحالي. هاي فعليا زي البحر الميت. انا كنت مفكر البحر الميت بس في الاردن، طلع في هون عندهم ابحار ميتة. لحالها بترفعك. تجربة حلوة جدا في سيوة انك تنزل في البرك الملحية. عم نحاول نغرق مش ظابطة. بدي اقعد بدي اتربع. ايه ده حركات هاي ما بتقدرش تعملها فيها كل مكان. التجربة حلوة كتير. بتشوف الكتل الملحية الموجودة على كل أطراف البركة، إشي لطيف. تجربة السباحة في المي الملحية زي تجربة البحر الميت كمان إشي لطيف. مش عارف إذا مبين الملح، بس جسمنا كله أبيض كله ملح. فإجينا هلأ على مكان قبل ما نكمل الرحلة اسمه كامب علي خالد. في عنا هون بركة مي معدنية حارة كتير. هننزل نغسل حالنا ونكمل الرحلة. تعال نغطس. يلا. ايه ده؟ وين اختفى شرطي؟ ايه ده؟ مبسوط بالحرية. اما الان حان وقت السفاري بتوقيت ابن حتوتة. وصلنا مكان اسمه العين السخنة، موجودة في نص الصحراء. حفروها الروس زمان وكانوا بدوروا على بترول، طلعت معهم مي وتركوها، فصار عندنا بير للسباحة. المكان جاي زي كأنه واحة، في نخل وقصص وفي قعدات. طيب وصلنا للمكان اللي بدنا نحضر منه الغروب. شوفوا الغروب على وجهي كيف جاي، وشوفوا الغروب كيف شكله في الواقع. وقت الغروب هلا بدنا نقعد نشرب شاي، رح نعمل ساند بوردنج على المنحدرات الرملية هذه. بدنا نشوف كيف الوضع. ما عمري عملت ساند بوردنج ولا عملت حتى سنو بوردنج، فاحنا بنبدا في الساند بعدين بنحول على السنو. احمد بده ينافسني. متاكد؟ ليتس جو. يلا خلينا نشوف مين حيفوز. سباق السلاحف. ايه ده؟ انا فايز. انا فزت. وقتنا في سيوة انتهى. ان شاء الله استمتعتوا بالفيديو. خلينا نشوف ايش وجهتنا القادمة. ثانية واحدة، قسم نسيت تقول حاجة. كتر الله أسواركم. سلام. مرحبا، أنا ابن حتوتة. إذا عجبكم الفيديو اعملوا شير واشتركوا في القناة عشان تتابعوا رحلتي حول العالم.